الهدف ديالنا في هاد ليكزارسيس هو اننا ناكتيفيو واحد البوطون دو ريشيرش. يعني عندي بوطون ريشيرشي، كونترول في، هذا غنسميه ريشيرش. شونجيو التكست ديال البوطون. خصني بعد هنايا اكتيفين ايفينمون، غنمشي ناكتيفي بروبريتي باش تبان لي. دونك هنا نكتب ريشيرش. عندي هنا واحد زون دو تكست، غنقبط هكا كروسي في. عندي باغ اكزومبل نقدرو نديرو ريشيرش على حساب باش ما بغينا، كونترول في. بمعنى بحال اللي غنكتب هنا لا ديزينياسيون اللي بغيت نقلب عليها ديال برودوي، ونبك على ريشيرشي، اوتوماتيكمون هنا غيعطيني لا ليست ديال لي برودوي اللي لا ديزينياسيون ديالهم كتساوي هاد لا فالور هادي. دونك باش ندير ريشيرش يعني خصني نيكزيكوتي روكيت دو سيليكسيون. روكيت دو سيليكسيون، غنكليك على البوطون ريشيرشي. دونك الحاجه الاولى نبداو ب string كونيكسيون string باش نحددو لا شين د كونيكسيون ديالنا. string connexion string. Donc connexion string égale à ونعطيوها لاشين ديالنا. شنو هي لاشين؟ لاشين كليكي هنا ناخد لاشين د كونيكسيون ديالي، كنترول سي. افضل طريقه هي هذه بلا ما تمشي تحاول تكتبها بيديك، كنترول في. على اخر خصنا بوين فيرغول. ديما هادو باش نينيبيو لا فونكسيوناليتي ديالهم كنديرو لهم لي زونتي سلاش خضر. دونك et après خصنا établir la connexion مع la base de données عن طريق ديك l'objet OLE DB connexion. OLE DB connexion. هذه هي لا باز دوني ديالنا DB ايغال نيو. هذا بوينتور غيكون فيغ لا باز دوني ديالنا، وغنعطيه لاشين تكون معلومات على لا باز دوني اللي غايطابلي مع الكونيكسيون. اي ابخي خصنا نحدد دابا لا روكيت ديالنا ونفتحو بعدا لا باز دوني. غنقولو DB بوين اوبن باش تفتح لا باز دوني، غنقولو له string لا روكيت ديالنا اللي غاتيكزيكوتا string query égal select étoile from produit where désignation égale à code plus. دابا هذا text box 5. text box 5 هو اخر زون اللي تحت هنا بوين تكست بلس كود بوين فيك. دونك قلنا له select étoile from produit where désignation égale text box 5 point text. المرحله الجايه خصنا OLE DB command لانه هي لا كلاس اللي كتكلف بالاكزيكيوشن د لا كوموند ديالنا. غنقول له cmd égale new OLE DB command ونعطيوها عندها دو بارامتر. كتاخد لا روكيت اللي غادي اكزيكوتي، البارامتر الثاني هو لا باز دوني لا منات اكزيكوتي هاد لا روكيت ديال. اي ابري غنديرو تراي حيت هاد البلوك احتمال انه جينيري ليغور. ميم دي انستركسيون افون هاد البلوك احتمال يجينيريو ليغور، مي بويسك مازال ما شفنا كاتش البلوك تراي كاتش. دونك هنا غنديرو ميساج بوكس بوين شو ونقولو له afficher erreur afficher EX point message point virgule à la fin.
في هذه المرحلة هذه، في هذه المرحلة غنديرو او ال او، حيت الريزولتا هنا غنديرو سي ام دي بوان اكزيكوت ريدر اللي كترجع لنا اوبجي اكزيكوت ريدر. كنخدموها باش نكزيكوتو ديما لي روكيت دو سيليكسيون. هاهي او ال او بوان اكزيكوت ريدر. دونك سي ام دي بوان اكزيكوت ريدر، وهذه كتعطينا اوبجي دو تيب او ال او دي بي. نديرو هنا او ال او دي بي داتا ريدر ايغال، غنسميه دابا ريزولتا ار اس ايغال، غتكون ايغال ريزولتا ديال ليكزيكسيون د لا كوموند ديالنا. دونك دابا الريزولتا ديال ليكزيكسيون حطيناها فين؟ في ار اس. دونك ديك وايل خصني لابد ندير وايل باسكو من ريشيرش باغ ديزينياسيون يقدر يكون عندي باغ اكزومبل plusieurs produits عندهم même désignation. par exemple clavier يقدر يكون عندي plusieurs séries de clavier كلهم دي clavier، mais كل واحد كيختلف، كل série على série اخر كيختلف البري ولا كونتيتي ديالو. دونك هنايا غنقولو while rs point read باش يدوز ديال لا لين suivante. while rs point read غنقولو rs غنقولو نورمالمون هاد لي دوني اللي عندي في rs فين خاصني نزيدهم؟ خاصني نزيدهم في الجريد فيو ديالي. دونك غنمشي نديرو string référence égale string référence égale data égale quoi? Égale à rs 20 point toString la colonne numéro 0. la colonne دابا الترتيب rs 20 الترتيب هو الترتيب اللي عندنا في لاطابل برودوي في لا باز دوني. عاوتاني string désignation égale rs21 point toString. عاوتاني string prix égale rs22 point toString. string quantité égale rs23 point toString. Donc غنديرو موراها data grid view 1 data grid view 1 point rows point add. J'en ajouter référence virgule désignation virgule prix de référence virgule désignation virgule prix virgule quantité et point virgule à la fin. يعني à chaque fois باش هاد لي دوني هادو ناجوتيهم فين داتا جريد فيو ديالنا. نديرو واحد تيست. دونك باغ اكزومبل كلافي عندي مرة واحدة غنمشي ندير ريشيرش باغ كلافي، نديرو كلافي غنكليك على بوطون ريشيرش، عطاني ايرور في هاد البلاصة هادي نون دو فيشي انكوريكت نون دو فيشي انكوريكت. دابا جوج حاجات، يا اما الشمع نورمالمون كونيكسيون سترينغ خديناها من لومبلاسمون ديالها، غنفيريفيو افيشي لي ديتاي نشوفو شنو يعطينا. داتا فيشي انكوريكت، ما فيها بأس نشوفو لي مجموعين. دونك هنا دونك المشكل في الشومان ديال لاباز دوني. غنمشيو نفيريفيو هاد الشومان هدا نورمالمون خدمنا به قبيله. دونك هو هذا، هادي خصها لابد تكون هنا دو. غنديرو اكزيكسيون انوفو، ننتبهيو دابا
راه كاين ايرور قبل، لان لا باز دوني ما تفتحش بيسكو انا السورس دو دوني الشومان ديالها ما كاينش. يعني كاين ايرور افون، يعني هاد تراي راه تبقى تا اوبن راه جينيري ايرور، يعني نورمالمون اوبن حتى هي خصها تدخل تراي كاتش، مي ما نركزوش بزاف في تراي كاتش دابا. دونك هنا نمشي فين؟ غنمشي نيكزيكوتي، نكتب هنا كلافي، ندوك على روشيرش. دونك ها هو عطاني، زاد لي كلافي هنا. علاش؟ لان في كل روشيرش ماشي كيمشيو الفيديو، ما كنفيديوش هاد داتا غريد فيو ديالنا، ما كنفيديوهاش في كل روشيرش. دونك غنمشي نكليكي على هادي، وغنحاولوا اننا اول حاجه في لا روشيرش شنو هي نفيديو داتا غريد فيو ديالنا. دونك ما فيها باس نفيديوها في هاد المرحله هادي، داتا غريد فيو 1 بوان روز بوان كليك. كليك فونكسيون ميثود بري ديفيني كتفيدي داتا غريد فيو. اكزيكوتي، غنكتب هنا كلافي. هنا كيعطيني ديما عطيني وحده، غنحاول ناجوتي شي وحده اخرى عنده حتى هو كلافي، نسمي ار 9 كلافي prix 900, la quantité c'est 60. On va la rechercher, ajouter بعدا, cliquez à la ajouter, à Z. Donc d'abord on dit deux claviers, juge clavier. Deux séries de claviers, يعني ممكن يكون واحد ستوك عنده شي واحد deux séries de claviers ولا plus. Donc غنمشي دابا غنكليك نكتب هنا كلافي، ندوك على recherche. نورمالمون خصو يعطيني كاع لي برودوي اللي ياش لا ديزينياسيون ديالهم كلافي. نكليكي على rechercher. Donc عطاني les deux